الناس كتطالب بالمسؤولين باش يعتمدوا على زياش في التشكيلة الرسميه، لان المنتخب راه ديال الشعب. المنتخب المغربي كيشوف باللي كل مرة كتكون فيها مباريات دولية او مهمه، الجماهير كتكون حاضره بنسبة كبيره، وهذا الشيء كيبين باللي الشعب المغربي كيحس بالمسؤولية وكيتفاعل مع المنتخب. وغياب اللاعب زياش بلا شك كيبان بحال نقص في القوة ديال الفريق وكينقص من الفرجه. التشكيلة الصحيحة بلا زياش راه والو. كنعلمكم من هنايا، حتى حنا راه كوايريه، جيبوا المدرب، راه كتجيبوا داك الشيء للشعب والجمهور المغربي. حنا الاولين اللي خصنا تاخذوا الراي ديال الشعب والجمهور. ضروري الشعب والجمهور، واحد اللاعب ولا جوج هادو من اختيار الجمهور والشعب المغربي، ماشي غير تشدوا المنتخب وديروا ما بغيتوا. حنا راه مسؤولين على المنتخب، حنا اللي تنتدمروا في عدم تتويج المنتخب ولا الفوز ديالو. يعني كتضيعوا الوقت بزاف. بحال الدري هذا زياش ضروري خصو يكون في التشكيله. والسلام عليكم ورحمة الله. How are you, brother? Good. How are you? We change, we change. Yes, thank you so much. How's everything? Yeah? Yes, it's good. And you? Cannot complain. Good luck, eh? Thank you. You too, huh? Yeah. Thank you.